تحية حبيبتي جهونة يا صديقة العمر الغالية، شكرا على هذا الصالون النسائي اللي احنا حقيقة بالعراق محتاجين. شكرا يا أتذكر من أروح للكويت يسمون وجمعات أخرى. نسمع قصيدة ثانية حتى ما أطيل عليكم. أقول هاي هي انتهت كل المواضيع، ولا تفتح بعد وياي صفحة، يا صفحة البقى تظل بس الجلاد وعليه مكتوب حبك راح مسحة، وأخذ الباب بيدك لما تفوت ولا ترجينا من الدق نمسحة، وأرض صحراء صيرا وارتجي الموت ولا أقبل تبوس بجسمي مسحة، وابحك مو علي على عايزة البيك يمن ما فاد بيك الزاد ملحة، يمكن يصحى تمثالي ويحاكيك وأكد لك ضميرك عيب يصحى، وشيل بثوب النظيف تلبسه وياي وسواد بروحك شما أطوي صفحة، ردتها العشرة حلوة تخلص وياك ونعم خلصت ولكن صورة ملحة، عندك عين تسحر من يصد ليك والخرب لا خجل فدنا بوكحة، ومو بالقوة بو ما تصير طاووس يكتم أسرار عكس وجه الصبح سرك يفضحة، خذيت درؤس منك حصة أجيال بس جيب الوكح درسك يشرح، يحب من شف حبيبه يريد تذكار مو يتلاوى حتى يشير رمحة، اللي يحب يحكي بحبيبه واللي يحبون وتعاين على الملامح تلقى فرحة، وانا اضطر لأن تسمعني شمات أعاين على الجرح ينزف ومسحة. الله الله عليك، صح لسانك، صح لسانك يا عمري، افهم وافتهمني وريح البال وقلب المنشلع حدد مصيره، وميزني بذكائك وافهم شبيك فرق بين المحرر والحريره، واذا صغيره شفتني عيونك صغار النجوم بعاد وتبين صغيره، وعلي تبخل مبولا يكرم هواي وكل يوم الصبح يهدي لي ليره، وجمعيت اليمر جمعيت ميلاد لا جاي ما كتبت قبل، يعني كتبت يمكن كنت من طفلة أكتب، بس بعدين لما أخويا توفى الله يشهد كتبت طفاش القدر بالقدر يا شمعي، طفاش القدر يا شمعي.